السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما لي أراك متفكرا، وفيما تتفكر يا أخي؟ كما تعلم أن الإجازات قد قربت وأتفكر كيف أغتنمها. لا داعي للقلق أصلا، لدي فكرة لاستثمار الإجازات، لو تأذن فأقدمها إليك. بالطبع، عجل ولا تجعل للتأخير إليك سبيلا. يا احتشام، إنك خبير بأننا قضينا 3 سنوات في المدرسة التي حيث حفظنا القرآن فيها ولم نرجع إليها بعد مغادرتها، فما رأيك لو نذهب ونتشرف بزيارة الأساتذة ونرجع بأدعيتهم الصالحة؟ يا لها من فكرة رائعة. إذا موعدنا المغادرة فغدا في الصباح الباكر إن شاء الله. طيب، موافق. مع السلامة. مع السلامة.